اهلا بيكم في طريقة الامبراطور. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. الفيديو ده هيكون التوقعات العامة على برج العذراء، طاقة مفتوحة. قبل ما نبدأ الفيديو ادخلوا على التعليقات واكتبوا يا رب بنية الفرج. خدوا من الفيديو اللي ينطبق على حياتكم وسيبوا الباقي. برج العذراء، أنا شايف إن في حاجة ممكن تكون قلقاكوا أو مخوفاكم، زي ما يكون مستهلكة طاقتكم في التفكير، زي ما يكون عندكم كتير مخاوف من ناحيتها. في حاجة انتوا فيها عندكم انتصار هنا حلو جدا، عندكم فرحة، عندكم سلام داخل حياتكم. في حاجة ممكن تكونوا قلقانين من عدم حدوثها، أو ممكن يكون البعض الآخر إن في حاجة انتوا خايفين إن هي ممكن تحصل، أو إن هي تأثر عليكم بشكل سلبي، أو تأثر على علاقتكم مع حد انتوا ممكن تكونوا كتير بتحبوه، سواء كانت علاقة كراش. فانتوا بتتمنوا حاجات مع الشخص ده زي الاعتراف بالحب أو الارتباط بيه أو الزواج. اللي فيه منكم في علاقة حب هيكون نفس النظام زي علاقة الكراش بالظبط. وممكن يكون فيما يخص بقى المتجوزين، ممكن يكون في مشاكل أو في برود في العلاقة ما بينكم وعايزين تحافظوا على الزواج ده، وخايفين من بعض المشاكل أو من بعض الأمور إن هي ممكن تؤدي لانفصال أو خلافه. أو لو انتوا متجوزين وبينكم انفصال بتبقوا خايفين إن انتوا مترجعوش لبعض تاني، أو زي ما بيقولوا كده البعد بيولد الجفا. فانتوا خايفين من النقطة دي. لكن انا شايف ان انتوا محتاجين ان انتوا تتخلصوا من الافكار السلبية اللي في دماغكم، محتاجين ان انتوا تستمتعوا بالسلام اللي هيكون موجود في حياتكم. بلاش مخاوف، بلاش افكار سلبية. حاولوا ان انتوا تخلوا تفكيركم ايجابي عشان تجذبوا كل ما هو ايجابي في حياتكم. انا قلت لكم ان في منكم كتير محتاجين ان انتوا تفكروا بحكمة، ومحتاجين ان انتوا تخلوا بالكم من كلامكم ومن افعالكم ومن تصرفاتكم، عشان ما تعملوش حاجة تندموا عليها بعد كده. انا شايف ان كتير منكم ممكن تكونوا يا اما بتحلموا بالارتباط بالشخص اللي انتوا بتحبوه، او ممكن تكونوا مستنيين ان الشخص ده يعرض عليكم الارتباط، بس عايزين تعرفوا هل هو بيحبكم، هل المشاعر اللي من الشخص ده اتجاهكم حقيقية وبيبقى عايز يبقى موجود معاكم ولا لأ، وهل بيبادلكم نفس المشاعر ولا لأ. كل دي أسئلة بتدور في دماغكم. أنا شايف إن الشخص ده لو انتوا ركزتوا شوية هتحسوا بطاقة حبه، وهتحسوا بقد إيه بيكون حابب إن هو يكون موجود معاكم. أنا شايف إن في حد هنا كتير زي ما يكون بيفكر فيكم، مشغول بيكم، عايز طول الوقت يتكلم معاكم، بيحب إن هو يكون موجود في حياتكم، بيحب يعرف انتوا بتعملوا ايه. ممكن يكون حابب ان هو يهتم بيكم، وان هو يعرف ان انتوا بتفكروا في ايه، او الحاجة اللي انتوا بتحبوها او ايه الحاجة اللي انتوا بتكرهوها. ممكن يكون في حد منكم ممكن يكون يعني صوته مميز، او ممكن يكون صوتكم بيحسس الشخص ده بالراحة النفسية، او بيحب ان هو دايما ان هو يتواصل معاكم. في حد هنا زي ما يكون كتير بيحبكم وبيفكر فيكم، ممكن يكون بيشوف صوركم أو ممكن يكون بيدخل يقرأ المحادثات اللي كانت ما بينكم من كتر ما هو مشتاق ليكم. ممكن يكون الشخص ده بيحاول ان هو يراقبكم على السوشيال ميديا وبيشوفكم ان انتوا بتعملوا ايه او ايه الجديد في حياتكم، زي ما يكون دايما حد بيفكر فيكم، حد بيراقبكم، حد فعلا عارف قيمتكم، حد زي ما يكون حابب وجودكم في حياته. فأنا شايف إن انتوا محتاجين تبطلوا قلق، تبطلوا خوف، لأن في مفاجآت ممكن يكون في اللي منكم بتدعوا زي ما يكون إن في حاجة معينة إن هي تتحقق أو إن هي تحصل في حياتكم. أنا شايف إن في خير كبير هيدخل حياتكم، شايف إن في مفاجآت ودعوة مستجابة في حياتكم. ممكن يكون حاجة انتوا بتتمنوها تتحقق، ممكن يكون حاجة انتوا بتسعوا ليها هتكون موجودة، أو ممكن يكون خبر انتوا هتسمعوه. وأنا شايف إن الأمر ده هيجيب لكم سلام كبير جدا، زي ما يكون هتحسوا بفرحة، أو زي ما يكون بطاقة إيجابية في الأمر ده. هتحسوا إن الأمر ده زي مفاجأة، وهتكونوا زي ما يكون منبهرين أو مش مصدقين الحاجة دي حصلت. زي ما قلت لكم انتوا عندكم انتصار حلو جدا، أو زي ما يكون هتتغلبوا على الطاقة السلبية، وهيكون في زي ما يكون بداية جديدة في حياتكم. إن كان في بعض الصعوبات أو العوائق اللي ممكن تكون موجودة في حياتكم، أو بتمنعكم إن انتوا مثلا مش هتقدروا تحققوا لحاجة معينة في حياتكم، أو توصلوا لحاجة معينة انتوا عايزين توصلوا لها. أنا شايف إن كل الأبواب بتتفتح قدامكم. فلو في حد مثلا ممكن يكون في خلاف ما بينكم أو ما بين شخص معين
معين مثلا، ممكن يكون الشخص ده مثلا عامل لكم بلوك، أو ممكن يكون موصل لكم رسالة إن هو مش عايز يتكلم معاكم، أو إن انتوا خلاص زي باب واتقفل في حياته. أنا شايف إن في حاجات كتير هتتفتح في ليكم. ممكن يكون بلوك هيتشال، ممكن يكون نمرة اتمسحت هتتسجل من تاني، ممكن يكون فرصة انتوا حسيتوا إن هي انتهت أو إنها مستحيل إنها تكون موجودة في حياتكم من تاني، زي ما يكون في بيبان كتير أو فرصة كتير هتكون في حياتكم. فما تيأسوش أو ما تفكروش بطريقة سلبية، لأن أنا شايف اللي جايلكم في خير وفي فرحة ليكم. فاستبشروا خير، خليكوا يعني مبسوطين وخليكم متفائلين. زي ما يكون في حاجة عايزة يعني تجيلكم حلوة، بس ده مش الوقت المناسب ليها إن هي توصل لكم أو إن انتوا تعرفوها. وممكن تكون هي دي المفاجأة اللي هي عايزة تدخل حياتكم. بس أنا شايف إن انتوا محتاجين إن انتوا تبصوا للمستقبل بتفاؤل والأمل، لأن أنا شايف إن في حاجات كتير جدا هتكون في حياتكم، أو ممكن يكون في تغييرات كتير جدا إيجابية هتكون موجودة في حياتكم. أنا شايف إن في قلب هنا مكسور، أو ممكن يكون في هنا اتنين ممكن يكونوا ما بينكم خصام، أو ممكن يكون في ما بينكم مشاكل أو برود. سواء كانت علاقة كراش أو حب أو حتى متزوجين. في منكم اللي ممكن تكونوا بتبكوا أو في اللي ممكن تكون قلوبكم بتتألم أو مكسورة. بس أنا شايف هنا إن في قلب مكسور، وانتوا في حاجة خايفين إن هي ما تتحققش. زي مثلا اللي في منكم في علاقة كراش أو حب، وخايفين إن الشخص ده ما يتقدمش بالارتباط، أو ما يحقق لكمش اللي انتوا عايزينه أو بتتمنوه. بس أنا شايف إن الشخص ده بيحبكم وبيفكر فيكم كتير ومشتاق ليكم ونفسه يكون معاكم، ونفسه إن انتوا يكون ما بينكم بداية جديدة، ونفسه إن هو يكون معاكم ويكون معاكم أسرة، ونفسه في الاستقرار معاكم. فما تقلقوش، لأن الشخص ده عايز بداية جديدة معاكم. والشخص ده شايفكم زي حاجة كبيرة أوي في عينه، فمش عايزكم تقلقوا خالص. لو عجبتكم القراءة ما تنسوش اللي انتوا تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة.